من طريقة التحضير فقط عرفت اللي باش يكون اكتشاف طيارة. وقبل كل شيء خليني نبدا لكم اللول وين سمعت ب resto حل جديد في سكرة شطرانة وبرشا كتبوا لي عليه، فمشيت باش نجرب ونعطيكم الصحيح. ولنا وين كانت الصدمة بعد ما عدينا فيها عجة royale وصحن تونسي وبريكة، وبما انه المحل مازال جديد ما عندوش جمعتين في بالي باش نلقى خدامة جدد وباش يكونوا قاعدين يتعلموا. ما كنتش متوقع باش نلقى خدمة باهية برشا. شوية طلعت انا هو جديد والمزمر فيهم عنده اقل حاجة 15 سنة في domaine ال restauration، وتحية ليهم الكل وربي يعاونهم. خلينا ندخلوا في الصحيح مع العجة وين غطست معاها وكانت مشخشخة وبنينة برشا، والصحن التونسي اللي يعمل 67 كيف، والبريكة اللي ما تتعدى كان مع ضربة القارص. وبالرسمي من البريكة ومن لبنة نودكم ولا نشهيكم. واحسن حاجة شخت عليها اللي فما جازوز المدب، وهذه الاسوام اللي نراها مناسبة على الاخر. وفي المجمل مطعم ابو غزل اكتشاف عالمي يستحق التجربة بشدة، تلقاوه موجود في شطرانة 1 سيدي صالح مقابل كارفور اكسبريس. وقولوا لي باذن الله تعالى وين تنصحوني نمشي ونجرب في الحلقة القادمة، والسلام عليكم.